علي. ها ولك، بس لا تحرشت لك ببنيه وصاحت اخوتها. لا يا معود. لعد بس لا تحرشت لك بولد وصاح اخوته عليك. لا، هاي ما ترهم، اكيد دعمت لك بنيه. هاي انت تجلبت على البنيه، وبعدين هو انا منين السياره؟ صدق، سيارتك بيش بعتها؟ ولا كان بيا حال وانت تسالني على السياره؟ صدق لو قال الشاعر: انا بيا حال والدفان يغمز لي. اقول لك خاف واحد غامز لك. لك ادري انا بنيه ويغمز لي؟ دفهمني، لعد ايش مالك طبيت متصرقع؟ هو انت طيتني مجال احكي، ولك جبار بالاسواق يركض وراي. يركض وراك؟ شنو، كلب خو ما كلب؟ لا ولك، يطلبنا 50,000، وهو هذا يمكن جاي يدق بالباب. سهلة ولك، لا تخاف. هاي يما، خير، ايش رايك؟ حجي، اريد العباس. لا يتوفر لدينا عباس، تعال في وقت لاحق. حجيه، استوني شفت طب عليكم. يما، راح ابوك ما جانا ولا شفته. حجيه، شوفي خاف غرفة امير. يما، امير سافر تركيا. خاف يم نمير. ولك انت ايش مالك؟ نمير سافر لباريس. خاف يم ضمير، هسه اكيد قل لي ضمير مسافر. لا يما، هذا طلع واقع بست دروس، وابوه يقول لو تطلع نخله براسه ما خليه يسافر. هسه اردفتيم، يعني عباس مو يمكم؟ ايوه، عيونك مو يمنا. زين، لعد انا راح اروح. سلمنا على امك. لك امير، انا اشكرك لان خلصتني من هذا جبار، يلا انا رايح، مع السلامه. وين؟ تعال اعطيني 25,000، اعطيني يلا. شنو؟ مالي؟ بس كذب، كذبت على مودك. هاك يا استغلالي. خوش امثل مو؟